نهار لقيت راسي حامله وليت نتسطى عليه. تيري يا صاحبي. إيه، شحال فن. تيري يا صاحبي، عطيها ليه من التحت. سبحان الله، في واحد النور كيشقشق. يعرفوا لعبوا كره كنت في ال terrain. راجلي الحبيب، راجلي الفن ومستف ديالي. سير يا صاحبي. مصطفى. ضربك الخويه في عمره. وبنادم. نعم، شنو؟ لا، هادي سمعتيها. ما تجيب لي الحليب. يسالي الماتش ولا؟ لا، خاصني دابا. عرفتي هكا ريوقي كنحس فيهم الحليب. باقا 30 دقيقه، الله يسهل عليك. وصل طيح لك هكا نسخه. واخا واخا، انا غادي صافي. جيب لي واحد الحليب دقتو البارح في الدفوع ديال نجوى وسطاني. ملي سولتها قلت لها شنو هو الحليب؟ طحب لك الحليب اللي كنشربو حنا ديما. قلت لي لا، سميتو الحليب UHT. الله يحلب ايامك. وتيري يا صاحبي تيري. انت هو في الكرتونه. اه، تا هو كيكون في الكارطون، ما في كيكون بحال كي تاخذو في زلافه سميتها Tetra Pak، وقال لك كيبقى حتى 6 شهور. صافي واخا. عقبال جيت عليك نحس راسي بحال انا قربت نحك في شي بلاصه. لا لا لا، ريحي، ما تحكيش، الله يحفظك. انا قدر نحك، في اي لحظة نقدر نحك. ما تحكيش، وصل غادي بالله. بنين بنين، كتشوف فيه واحد اللذه. وصل تريحي والله ما تحكي وحك. تيري يا صاحبي. وهل انت شوف، جيب لي حتى الشكلاط وشي بعض الحامضات. لاش باغي هذا؟ محمى، علاش كتسولني؟ علاش دخل معايا تشي في الامور نسويه؟ او شوف، جبت البوطه. تا البوطه مش هي باغا تاكليها؟ اه، غنديرها في خبز، نطيب الحامض ونطيب داكشي كامل. ويلي، اما نجيب حليب واه.